بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي، ربح الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. نهار مبارك وسعيد خاوتي، رمضان كريم، مرحبا بكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. اليوم راهي 3 le 10 مارس، اليوم راهي 3 le 10 مارس إن شاء الله. اليوم راه عندنا 100 خروف سلعة، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. عندنا 100 راس، هاي وراهي سلعة متوسطة، ماهيش خشينة بصح مقروسة، اللحم خير ربي، مقروسة صافية ما شاء الله، وكان اللحم خير ربي، القرن مقرانة كاملة، تقريبا كاملة مقرانة. هاي وراهي عندنا 100 راس تقريبا كاملة مقرانة، سلعة صافية على حب، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. حاول نبعد باش تشوفوها كاملة، المية كاملة. هاي وراهي، هاي 100 على حبة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اللحم خير ربي، مقروسة، كل يوم راهي تزيد السلعة هذه. خروف مازالو صغير، العمر تاعو حوالي 8 شهور، 9 شهور هكذاك. الخروف راه يزيد، كل يوم راه يزيد. هاو الخروف، سلعة صافية، الله يبارك، القرن خير ربي، سلعة ما شاء الله. وكان خاوتي سلعة راهي كل يوم تزيد، شهر والله هكذاك تولي سلعة خير ربي، الله يبارك. هاي السلعة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، عندنا 100 حبة. هاي وراهي سلعة، ربي يبارك، صافية ما شاء الله، القرن خير ربي، الصوفة ما شاء الله، كلش ما فيها لابسي، ما فيها حتى حاجة، سلعة نظيفة ما شاء الله. وكان هاي وراهي وفيها ثاني، الله يبارك، والله غير فيها حبات خشان ما شاء الله، كاينة 100 صافية كاملة. هاي يا خاوتي، مرحبا بكم. numéro التليفون 06 76 86 79 60، 05 59 42 55 64. المكان تقرت. مرحبا بكم خاوتي وصحة فطاركم. هاي السلعة خاوتي، سلعة ربي يبارك، صافية ما شاء الله. مرحبا بكم، كاينة 100 راس، مرحبا بكم.